شنو باكر انت ايش راح تسوي؟ ها؟ ايش راح تسوي؟ ايش راح تسوي؟ باكر عندنا تصوير. شنو؟ عندنا مقلب راح نصوره، يمكن لو نروح شو يصير للمنصور. لو طلع على التلفزيون؟ ها؟ شو يصير لو طلع على التلفزيون؟ الله، تعرف شو يصير اذا طلعنا بالتلفزيون؟ تعرف شو يصير انا طلعت بالتلفزيون؟ اوقف دا افكر بيها. بابا احفظ. هي ذيك. في مجتمعنا ظاهرة الشعوذة والسحر منتشرة جدا في العراق، حيث يقوم الدجال باستخراج الجن بعدة طرق، منها الشتم أو الضرب، وإذا كان مچلب الجني فيقوم له بالنعال. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. انا عين. شلونك يمه؟ انا يمه. هذا المريض؟ ممكن تقوم عيني؟ انا مو مريض. اعطينا مجال. انا مو مريض، انا مو مريض. اعطينا جيب راسك. مو مريض، مو مريض. لا ابني، بس اعطينا مجال، هذا شغلي اعرفه. بس شوف الناس بيه شيء. بس اشوف. اعوذ بالله، اعوذ بالله. ايش بيه شيخ؟ ابلش بيه مس عيوني. ها؟ بيه مس. ما ملبوس أنا ما هذا بيه جديد. مس. لا، حجية ملبوس. تعال ابني، تعال ابني، حجية راح تشوفين شغلات. قومي قومي حجية، اعذريني. شو صار على الرجال؟ يا عيني وليدي، يا ابي. لا تخافين يمه، لا تخافين عيني، لا تخافين. هاي البيضة وش تسوي؟ اقول لك شيخنا خاف لاعبين بالضبط مالته هذا. او دس الدقمة غلط، دس الدقمة غلط. حجية لا، ما بي شيء عيني، ان شاء الله يرجع. خاف لاعبين بالضبط يا لا حجية ما بي شيء، ما حد واصل. اطلع عيني، اطلع اطلع. ما اطلع والله، ما اطلع. شنو؟ والله ما اطلع. ايه يحلف، يحلف هو يحلف. اطلع. اقول لك والله ما اطلع. اطلع عليك الله. والله ما اطلع. اطلع عليك الله. والله ما اطلع. بس شوف العالم برا الناس. والله العظيم. شكو باقي اول شولح. من عباس ما اطلع. لكن شولح شكو باقي يمه. بالكعبة ما اطلع. بس باع العالم اللي برا. اطلع. اقول لك ما اطلع. اطلع. خبر جماعة عليك. يا عيني يا خبر ابي. جماعة. يما لا تخافين يما. اي بس أوقف. تطلع لو لا؟ اقول لك ما اطلع، شو تسوي سوي؟ مو راح اسوي شيء، اديك اطلع. اقول لك ما اطلع. اطلع، لا تطلع. يا عيني يا وليدي، وليدي بس بسم الله ما اطلع. اقول لك ما اطلع. اقول لك ما اطلع. اقول لك ما اطلع. مساء الخير حبايبي المشاهدين متابعين قناة يوميات واحد عراقي. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة، وجديدة بمعنى جديدة كليا ومختلفة عن الحلقات السابقة. الحلقة تتضمن برامج أو ضيوف شعراء، هم كوميديين وشعراء. أولا خلينا نستقبل ونرحب أنا وياكم بالشاعر والفنان الكوميدي المتألق علي شاكر صاحب قناة يوميات واحد عراقي. خلونا نرحب بالضيف، او اهلا وسهلا بك علاوي حبيبي. حبيبي، هذا نورك ونور كل الحضور. بدول عمرك. معود مديش مفرغ. خلونا نرحب بالضيف الاخر، ضيف مليء بالشعر والكوميديا والاحساس بنفس الوقت، الضيف طه البغدادي. اهلا وسهلا بك حبيبي طه، نورتنا. حبيبي وياي؟ لا حبيبي ويا البسمار وياك يعني. اهلا اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين. احنا لو حبيبي يوم تحقق نورت قلبي. حبيبي، حبيبي طه، تسلم. بس جلالتك خلينا نقول. حوالي المشاهدين بعد ما رحبنا بالضيوف الكرام، خلونا نسمع شعر مثل ما قلنا لكم، ونسمع قصيدة من الشاعر المتألق علي شاكر. حبيبي، حبيبي، تسلم، تسلم لي. ايوه. نورت الميدان لو. حبيبي تسلم، من نور الميدان من قاع يعني. سوق هرج. لا مو يلا. سوق هرج، بس دا احكي لك عن الميدان شوي. إيه. تحبون غزل؟ ها؟ غزل؟ لا احب اسمر. اسمر؟ إيه. اسمر. يقول له اسمر والعيون وساع خبلتني. الله. اسمر والعيون كبار دمرتني. الله. حبيتك، حبيتك يا اخي، اني حبيتك. اكو واحد عنده اعتراض؟ اني انسان حبيتك. تعترض انت؟ تعترض؟ لا، ما اعترض، لا. ما يعترض. اني انسان حبيته وهويته وربيته، وحتى اشتريت له حليب وبلدي يا اخي. انت طفل وشعر. حليب وبلدي. انا نزلت اقول لك طفل وشاعر. وخليته وسط القلب ربيته. الله. ون. لك ون حبيبي علاوي. اشكركم، اشكركم كلش. حبيت فانيلتك المخططة. الله على فانيلتك. علي احس بيها نبض بروحي. الله الله. ولو ما عبد الله يقدم ما كان بجروحي. الله الله، شنو الشيء هذا؟ اول شيء يمكن طبعا. جسمك اشعار جسمي. خنتني؟ ليش تخون؟ خنتني؟ ليش تخون؟ ليش تخونه؟ ليش؟ دمرتني، عذبتني، دجيتني بالسكين، لقاني واحد مسكين. الله. خنقتني، شنقتني، عذبتني، ثم دمرتني. الله. ثم احس قاعد بسجن مش ثم دمرتني. ابو غريب هذا الشيء. جرحتني بموسى عمى. ليش يا اخي موسى عمى؟ مو موسى الحلاق يعني بسرعة ليش؟ ماكو غاز. إيه. ماكو غاز. ماكو غاز. ماكو غاز. ماكو غاز. ماكو غاز. اعزائي المستمعين، رجعنا وياكم بعد الفاصل. المستمعين شنو؟ المشاهدين، حبايب المشاهدين. راديو أخو، مو راديو. يلا مو مشكلة، حبايب المشاهدين رجعنا وياكم بعد الفاصل، واسفين طبعا عن اللخبطة اللي صارت. خلونا نسمع قصيدة من نعم؟ او بالاول خلينا ناخذ يلا اتصال. وقته بس اريد افتح مو دوري. يلا مو مشكلة. الو تفضل. انا نعم نسمعك عزيزي. بس لحظة حبيبي. وعليكم السلام قلبي. شلون اخوي؟ الله يسلمك، الله يخليك، الله يعزك. شلونك بعد؟ والله الحمد لله ماشي. الاهل شلونهم؟ حبيبي الحمد لله ماشي الحال. تعجب التعجب. تعجب الله. انا اسف عيني اسف. حبيبي. تحياتي للشعراء وياك استاذ علي. حبيبي، حبيبي. هذا الشمعة. قلبي. مقدم من دور البرنامج. حبيبي. تفضل متحمس كافي سيدي، يلا يا اسف والله خاطرت وياك. لا لا. اخوي بس وطي لي صوت التلفزيون. لا، بس علي. وطي وطي. وطي بس وطي لي، ما قاعد اسمع. وطي. علي انا ما قاعد اسمع هسه علي. يا اخي لا اسمع والله، لا سطر لي سطر. مو هسه وطي. الولد يعني داخل. اخوي بس وطي. وينك؟ واحد هاي واحد. ايه حبيبي ايه. اسف حبيبي. بس لحظة. وينك؟ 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 لقيتك بس انت ما موجود. الله. لقيتك طالع ويا الحب. اي هو طلع اكيد. بس احب ادور شغله يا ريت ما حد يقول لي عندي مستعجل وشعر طويل. مو مشكلة حبيبي، هذا يدل على تواضعك طبعا. شاعر كبير انت. وينك؟ ان شاء الله. وينك؟ وينك؟ ماكو. اجيتك وانت ما موجود. الله. جيت طالع ويا الحب. وين الحب؟ ويا الحب. وين الحب؟ رايح ويا الحب عايفني وانا على النار اتقلب. يعني ايش وديته يعني ولا اخويا رجاك لا تستهزئ. يلا يلا حبيبي. رجاك. اسفين احنا حبيبي. كمل. صح لسانك حبيبي. عايفني اتقلب على النار. يلا. شفتك ذاك اليوم ويا غيري. طلع غيري جاي وياك. يعني بالتاكسي لو بسيارة؟ لا هو طلع، هو ما خايني. طلع غيري هو الماخذه. الله الله. يعني هنا تسكن العورات. نسمعك. يا عبد الله حزين. الظاهر شاعرنا. لا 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 اخويا، انا اقول لك شغله، اللي خانك يفتهم، صدقني يفتهم. والله يفتهم. والله يفتهم ولا تبكي. حبايبي المشاهدين، هذا ما يسع في وقت البرنامج، ان شاء الله نلتقيكم بحلقات اخرى. يا حلقات كذا واخذ الحلقة كلها. طيب انا ما قلت الحلقة، المقدمة قد نص البرنامج. يا نص البرنامج، يعني انا جايك من غير محافظة. انا جايك من غير محافظة. يا محافظة شو من محافظة الجبل. انت متنبي؟ اي موجود في محافظة. انت متنبي انت؟ انا حسام الرسام اعظم شاعر بالعراق، حسام الرسام اعظم شاعر بالعراق. لا انت متنبي. لا انا كاتب لحظة واحد. لا وامريكي. من وين؟ امريكي ما تقربت. انت لا تتجاوز. ميسي كاتب لعنه، ميسي كاتب اشعار. امريكا. ايه وحتى ميسي مو امريكا، ميسي برتغالي، فهمت لو لا؟ برتغالي كريستيانو رونالدو. بالعراق، بالعراق حبيبي يلعب. انت كلب، انت كلب، لا يتجاوز علي كلب هذا، لا يتجاوز، لا يتجاوز علي هذا حيوان. لا يتجاوز.